كتار منكم سألوني كيف عملت هي الصورة هيك، خليني أرجيكم. وأنا واقف بمحل ملابس لهي الصورة بنفس ال position، وأنا شكلي غير وأنا بشوارع دبي. كيف صارت هي الصورة؟ خليني لكم بكل سهولة. على التطبيق ال ChatGPT بتحطوا الصورة من طريق هذا ال icon، بتحطوا له ال photos، بيفتح عندكم الألبوم، بتحطوا الصورة اللي انتم بدكم اياها. فاللي قلت له اياه انه غير لي الخلفية لتصير خلفية كأني أنا بشوارع دبي، واكتب لي تحت الصورة عيد مبارك. بياخد حوالي 3-4 دقائق، أكتر شوي أقل شوي، وبيعمل generate للصور. خليني غير له إياها وقل له edit the background to become at night، وخلينا نشوف شو هي النتيجة. هون بعد حوالي دقيقتين تم تغيير الصورة لحتى تكون بالليل مثل ما عطيته، مع إبقاء جميع ال details اللي أنا بدي إياها، مثل إنه تكون شوارع دبي وكلمة عيد مبارك ورغيد. مثل ما شفتوا طريقة كتير سهلة، وصفوا الذكاء الاصطناعي ووصفوا هيك أنواع من التطبيقات لحتى تريحكم بالشغل. معايدة على السريع، إيميل على السريع، أشياء كتير ممكن كتير تستفيدوا منها. إن شاء الله تكونوا استفدتوا.